هنيال العسكري مرتاح مو؟ شلونكم اخوتي؟ هاي الجملة بيها ظلم كلش قوي بحق هاي الفئة البطلة، وايد نضغط عليهم. لازم نراجع نفسنا. احنا ما مفكرين ولو لساعة هو شلون يعدي واجبه. المنتسب اللي يسمعني يعرف ايش جاي يقول، بس انا حكي للمدني. احكي عن نفسي انا ككاسب ومدني. اذا عندي ظروف معينة ممكن الصبح ما اطلع للشغل، اقدر اعوض الظهر عصر بالليل، مو اغير وقتي وقت ما احب. العسكري محروم حتى المناسبات الاجتماعية البسيطة، إذا كان بالواجب ما يقدر ينزل مهما كان منتسب أو ضابط. أكو الأوامر الأعلى منه، أكو قدسية الواجب اللي تجبره إنه مستحيل يعوف الواجب وينزل، صح؟ بس إحنا أحرار. صح، راح تقول لي إنه عندنا ضغوط قابلة عايشة مثل باقي الدول. أقول لك أوكي صح، بس شيء أشوه من شيء. شيء بالشيء يذكر. أحد الأصدقاء المنتسبين قبل شوية عندي اتصال وياه، دوام الطبيعي 10/10، لكن هالفترة راح يبقى أكثر من 25 يوم بالواجب، يعني بسبب الظروف المؤقتة اللي يمر بها البلد والانتخابات والى آخره. فتعرفون مصطلح الإنذار. تخيل نفسك مكانه. أنا مرات إنه أوقف بمعاملة شغلة الساعة بهالبرد القارس رجلي تنمل. زين شحال هو واجبه ما أعرف، الله أعلم. يختلف من واجب لواجب، 5 4 6 ساعات وقفة واحدة، بعدين يرتاح كذا ساعة ويرجع يكمل واجب. يكفي القلق، يكفي عفوا قعدته ومكانه. احنا بيتنا معروف وماكو أحلى أو أروح من البيت، لكن هو الله أعلم وين واجبه. حاليا مدرسة، كرفان، غرفة من طابوق، يعني أجواء الدفو أو البرودة اللي متوفرة بالبيت ما متوفرة عنده. مهما كانوا موفرين بعض المقرات، لكن مو كل منتسب يخدم مقر جاهز من كل تفاصيله. حتى الأهالي شوي راعوا أولادكم لما ينزل من الواجب أو ينزل مجاز، اعرف إنه هو كان مكان متعب. حتى العسكري المصاب اللي وظيفته إدارية، توقع مرتاح؟ لا، ما هو يخضع الواجبات، وقته مو إله. مو بكيف يرتاح بوقت اللي يرتاح بيه. انت هسه بمكانك، سواء كنت موظف مدني او كاسب، باكر عطلة تشبع نوم، صح؟ بس هو لا، ما يخص الموضوع. واذا تلاحظون اغلب المناسبات او العطل اللي تصير عندنا، المنتسب والدوائر الخدمية ما يشملهم هاي العطلة، وراتبه هو. فرجائي منكم ان نراعي هاي الفئة. والكلمة الطيبة ترى تأثر. الكلمة الطيبة صدقة. فانت تخسر شيء اذا تقول له الله يساعدك؟ تخسر شيء اذا تأجل مشكلتك وياه؟ سمع كلام مريح نفسيا كافي عليه هاي الضغوط. تحياتي لكم.